Straight from the underworld, coming for السلام عليكم. يوم جديد وفيديو جديد وتمرينه جديدة يا جدعان. انا عارف ان انا متاخر عليكم، بس كان شوية مشاكل وما خلصتش خلاص وفضلت لكم خلاص. النهارده يا جدعان هنطلع الجيم، علينا تمرينه رجل موت النهارده، هنخش ندقدق الحديد. بس قبل ما نروح لازم تدوس like وتشترك في القناة لو انت اول مرة تشوفنا، و comment حلو من قلبك، ويلا بينا نطلع على هناك. اول ما دخلت الجيم دخلت سخنت وقمت جاي داخل على جهاز المداد 12 عدة في 5 مجاميع. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfucker, watch out now. خلاص خلصت على جهاز المداد، قمت جاي داخل بعدها على جهاز الدفع 12 عدة في 5 مجاميع. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfucker, watch out now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfucker, watch out now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfucker, watch out now. خلاص خلصنا على الدفع وقمت جاي داخل بالبار بنفس الشكل دوت 12 عدة في 5 مجاميع. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfucker, watch out now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfucker, watch out now. خلاص خلصت بالبار وقمت جاي داخل بعدها على جهاز الخلفيات 12 عدة في 5 مجاميع. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfucker, watch out now. خلاص خلصنا على الخلفيات، نلعب سمانة بشكل 11 بنفس الشكل دوت 12 عدة في 5 مجاميع. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfucker, watch out now. خلاص خلصنا سمانة بشكل 11، نلعب سمانة بشكل 7 بنفس الشكل دوت، رجل كفة رجلك تبقى بشكل 7 بنفس الأداء دوت 12 عدة في 5 مجاميع. Straight from the underworld, coming for the وكده underground. نكون خلصنا تمرينة النهارده. Motherfucker, watch out now. بس كده يا جدعان نكون وصلنا نهاية الفيديو. لو الفيديو عجبك ما تنساش تدوس like، ولو انت اول مرة تشوفنا اشترك في القناة و comment حلو من قلبك، ويلا نشوفكم في فيديو جاي. سلام. Straight from the